يا هلا بكم متابعينا. طبعا هذا الفيديو خاص للاشخاص المفسوخة عقودهم، لان هواجه توصلنا اسئلة على القناة بخصوص الاخوة المفسوخة عقودهم. هو هل فعلا راح يتم تضمينهم ضمن موازنة 2023؟ وهل يتم ارجاعهم الى وزاراتهم؟ وش وقت يباشرون بدوامهم الرسمي؟ كل هاي الاسئلة راح نحاول نجاوب عليها بهذا الفيديو. طبعا بالبداية كل اللي فحص ونجح بالفحص هو مشمول بالموازنة، لان اعدادكم قليلة، عددها 37588 شخص، وهذه الاعداد قليله قياسا بباقي الوزارات. فلا يجي شخص بكيفه او بيج او قناه ويقول قسم مشمول وقسم ما مشمول، لا، كل اللي فحص وانقبل بالفحص فهو مشمول من ضمن موازنه 2023 وبدون اي قيود من قبل وزاره الدفاع. وهذا الكتاب اللي قدامكم حاليا يثبت الكلام اللي قلناه. موضوع تأليف لجنة تحديد أعداد المفسوخة عقودهم من الأجهزة الأمنية والعسكرية. نؤكد مضمون كتابنا المرقم، وهذا الرقم قدامكم، بتاريخ 14/1/2022 أن يتم تزويدنا بجدول يتضمن الأسماء والعناوين والدرجات الوظيفية للمفسوخة عقودهم، والبالغ عددهم 37588 عقد، وعلى أن يكون مطبوع على الأكسل بقوائم حسب الدرجات الوظيفية، وكذلك على قرص CD، ومدقق ومختوم وموقع من قبل مدير التدقيق ومدير الموارد البشرية ومدير القسم المالي ومصادقة الوزير. وسيتم اتخاذ اللازم بشأن إدراج الكلف مدار بحثكم أعلاه ضمن مشروع قانون الموازنة لسنة 2023. مدير عام دائرة الموازنة الخبير نهاد عبد عباس موحان، 11/1/2023. مثل ما شفتوا تاريخ الكتاب قدامكم اللي هو 11/1، يعني راح يتم إدراج المفسوخة عقودهم ضمن موازنة 2023، وبعد أن يكملون جميع الفحوصات وجميع الاختبارات، وأنه يكونون خاضعين للفحص الطبي والبدني. إذا عندكم أي استفسار أو شيء ما واضح اكتبوا لنا بالتعليقات وراح نجاوب على أكبر عدد ممكن. شكرا للمتابعة، لا تنسوا أن تدعمونا بإعجاب بالفيديو واشتراك بالقناة حتى توصلكم المزيد من الأخبار العاجلة والحصرية.